احنا اليوم بيوت قديمة من 150 سنة عندنا في سوهاج. دي بيوت قديمة من 150 سنة، عمرها أكتر من 150 سنة عندنا في سوهاج. ادي البيوت اهي اهو، دي كلها عبارة عن بيوت قديمة من 150 سنة. دينا لها زيارة احنا والشباب، ليها اكتر من 10 سنين محدش دخلها، دخلناها النهاردة احنا والشباب دينا. احنا والشباب اهو كلنا في البيوت القديمة دي، كلها بيوت قديمة اهي. شوف دي يمكن لها 30-40 سنة متشعلقة مكانها كده. هنا اهو بيوت كلها بيوت أثرية. دي السلاليم بتاعت زمان. ده عبارة عن غرفة دي طاقة. طاقة كان معمول بالجديد، عندك في الشغل. ايوه كان معمول بالجديد. يمكن الحاجة دي أو الشريط دوت أو الحبل ده ليه آلاف السنين. ده سلم، دي الكفاية. صور الشبكة فيها شبكة ناحيتين روعة. تعال بص عليه صغير. صور الصور ده. الحاجات دي متعلقة بقى ممكن لها 20 سنة 30 سنة. البيت ده محدش دخله من أكتر من 10-15 سنة لغاية دلوقتي. الكورونا من الفضا خلتنا دخلناه نعيد فيه الذكريات. شفت الشبابيك بتاعت زمان أو المناور. الحاجات المتشعلقة دي ليها عشرات السنين. الشنط دي من أيام ما كانوا سافروا السعودية القديمة دي يمكن ليها 10-15 سنة ما اتحلتش من مكانها كده. لا ما تبعكمش دي. انا بقول لك خد التليفون اللي فيها. كورونا خلتنا نشوف اللي احنا من زمان ما شفناهش. ادي فوق، اطلع فوق. اطلع من عندك احسن. ماشي ثواني. بيوت قديمة. ولا عاد انت تدلعوا. جايين نتفرج. هي انت شفتي؟ انا قاعد نفتح باب. اطلع فوق خالص احنا راح. بيوت أثرية ده بالتاني اهو، ده بالتاني اهو، وده بيت جنبه تاني اهو.
لا انا مش عايز اجيب الجديد، انا عايز اجيب القديم بس. بيقولوا ده صاروا عاوزين حد يطلع، بس ما يطلع ويدخل ويطلع روح على العش اللي هناك. اروح منين؟ اه انا فاتح بس مباشر، الناس شايفانا، يعني اي كلمه بتقولوها واصله للعالم كله. خلي بالك. لا يا محمد بيقولوا ده صار. ما طلعناش. طلعتك يا حد، الحكومه دي تفيدني. طلعتك يا حد، طلعتك. احنا في رحله اثريه، دي هي يمكن ليها 15 سنه. 15 ليه ولا بتاع 20 ولا انا ليه تل... 24 سنه ودي يعني من عمرك انت 30 سنه على الحته دي موجوده. اه. سبحانك يا رب. اهي زي ما انتم شايفينها كده قدامكم. هو اللي تحت. وده نفس الموضوع اهو. الكورونا خلتنا نشوف الحاجات اللي بيقولوا ده صار ولا يطلع بالنص. من فترة كبيرة ما شفناهاش. يقول واحد شيخ قال تحتيهم سرداب. البيوت دي من ايام الفوضانات زمان يا حسين، من قبل سد العالي ما يتبني اصلا. وكانت البيوت دي عالية اصلا عن المية. لما الفيضان يجي الناس اللي اكبر مننا كانت وادي سلاليم زمان. دي سلاليم اهي اهي. ادي البيوت اهي. ادي البيوت اهي. تمام. النهارده المكان فيه سيراميك وفيه بورسلين وتشطيب سوبر لوكس ومحدش هيسكن. الشباب هم، شوف الصومعه دي. الشباب هم والله العظيم ما يقدر شيء. اهو حتى من مضت في اهو. الحمام تحت خلاص. مش هينزل اليوم برضه. دي السمعة كانت تحط فيها الغلة زمان. دي عايز اقول لكم يمكن عمرها دي كانوا يحطوا فيها الغلة، عمرها تقريبا 50 سنه. 50 سنة 40 سنة يا ما احنا 50 سنة. عمرها تقريبا. هي ومكانها كده، هي ومكانها كده، بس كانت كبيرة. شو انت التبن. شنطة التبن. يا ثواني